وبشر المؤمنين أن لهم من الله فضلا كبيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الله ما شاء الله.